سلام سلام كورات الفتواتين نشانالي بيتسب همين يخم ديك عبيت ويي همي وعلكم اللي كل سلام بوجني سلامية أملاكي مسكن لو ما عندي حيزلهم مسئل لهم كنت تريوا لهم أكتما مغلا خوينو فولي بوتا دما حميداي إنات هالسوا عبي كباب يون حراتو لهونهم لي فولوتهم كتفولت وتخوليهم كفالتكم يبغى علي مالتو كاب عيدر نشتن زوري لها مالتو كاب عيدرس نشتن فنتتي لها يوم هندي دقيقة أخي يكون زرو أو يتقع جين كاب عيدر نشتن فنتتي لها سلسفونا حميداي إن تبهالو زبوتازي بتعم بتلين مون وريام كنقولكم يخلي سلازي لو ما أنت حيزلكم مسألة له حمش تميت كار يحواتي حمش تميت كار دما بين خا كتجوز اللي هون ها قدن خلت تسب كتجوز تخليها ياو خلت تسب جزيها نخلتيو خلتميتي حمسي خلتميتي حمسي ندوز هون لو حمش تميت كاري خلتميتي حمسي الحادث كله صح كله اللي تحادث بدما من 110 حمشتك جزء كليو ونات بزحات حواتي من 110 حمشتنا دلينا 100 كارينا دلينا بي أكتبوا مقلس بتعمل إخبار سلت بلا لا أمقلهم كتجزء كليهم سلزي كارتا بلان جزان على هذا ما مراتي لما يوز عدي بتعمل يدس لول عن الون ورا بتعمل يدس زبوتها بدم بيرسل الفولتو بتعمل يدس ليفل سلزي زبوتها زي عليك تشوت لما حواتي لا فيسبوك يهون لا يوتيوب يهون لا ماسنجر يهون لا بحواتهم يهون شارجورو سلازي كتشوت تبعيلا سلزي اللاية رأيوت من در حدث سوونهم شير لايك سبسكرايب مقبار بيت سوونو بيتسوي تكونهم دما كم تلمود متوعهم أي فلين ناولهم نسخاتهم دما لايك شير ناقولهم كتعتوا بتحتنا حتت قنجس نيرو جين عالم تاي خطقلط في لخص قال حفتي لهم حواتي يسلزل لهم انا قاسي يقول لهم اندعي اواخاتهم قد قلطف يقول لهم بي انا انديان قاسي لأي لرد له ناي مردا خولتس يسعر له يا حواتي مالتي تبتبس ايقول لهم سلازي اخاتهم دي تبتول له ولا تايو اندعي زرو قاسي لز فيديوس كم مጨረሻ سمعوا اندي هم كون حاوريتو تسفروا انتاي مسل قعم زلكم ملكت جزو قعم زيولهم دما بلايك شير غور حواتي زابوتات ماليا مصياتني سلازي زبوتا مندرو انتاي مسل ريوا بعد جزاي بدم بغيرو ارينالو زابوتا ريوا حد واجو امني الله تايا مخنياتو انا سرت ليولو سرت علو الى ايناغري جزا ليولو جزا يول جزا علو الى ايناغري مغنياتو اتو سرحي مجمريا نجر طعي حبريتاته هيبه اي البعلي ون طعي نجر لسرحمو سلازي انا صربي لك نغركم دليا 500 كاري لخلته سب يمچدو او وي مچيو 250 كاري 250 كاري تغزوون سلازي كندي هون لو تبوتا إلومنا زلو اسكا 6.5 مليون يمولو ونو خزل 250 كندي هون لو 300 50 مالتو 300 شحي 300 مليون 50 مالتو شدشت نطبع حموش تكون كله اما قلو حواتي لخلته 150 كار بطعم يسفيح بطعم كمطن الحلفه اذا بوتا كتسرح تواهيلانيا مستافوق حدا كل نططو يلوانيو مسع مبلت يا بدحريتاسي بحدا ينسرحها نصلا مندق مالتو سلازي زبوتا زي يمثل حدش مندر يحواتي جزاتات يسرح لكم تطريوا لهم حشواتات صصرات نيو بيچا ግን ከይተምልጥ لهم عام ዘለኩም زبوتا زي ምንም የት ሀገር ኸይድ አይርከቢ ምክንያቱ ቦታ ሰፊሕ ቦታ ተገዚኻ ቀዳማይ ነገር ቦታ ትፈልጥዎ ኢኹም አይሞቲ አሐሚ ውላድ ካውላድ ይድዘር ስለዚ ለውላድኩም ልኮነኩም ጠቅልልኩም ግዝዎ ለለው ሰብ 6.5 ቀለልትየን ለለው ሰብ ትለይ ውልሰብ يقرر شديش تنات حمشته يا عصر أشل ندحر لي بالخام بتعمل ديا خبر جين خا حوي حواتي جزاتات التصرحوا ويدمو بوتاتات التجوز ندحر أهلي هونهم إذا بوتازيا كي تملي طرفهم مالتو عام زلكم حواتي لمن تأخذ قال حفتي إحنا فوز عود عربي نازل لنا عولي قعمنا بوتات نسألنا اللقي زي العقل دي يقرشني إن يلخن حواتي حمزة عينت بديتات ندحر لقيقة بمسنجر تقاريت وقت ثانيخن أنا كو حواتي قدام أي نجار حانا تو سرحي زي يوتيوب سرحي لسلة حاسبهم حادثة مجمرة نجار ندحر امنت علوه ويدموت بوتا حمزة عينت وريثات ندحر ليه تو دلال ندحر الفورت خوينا لو زرو زر جدين لو زوزين شرقو ري حمي قدامي نجار للسرحي كلاي نجار دمو بزح نجار حبريتا سلن مهارلو او عدلو له خالي نجار يوقع عاوزي لله دما خالي نجارينا نوقع سلازي نسخاتن جدن كتبوز ايلي يكون خشر القبر الله خلاودي صبو يحبريتا ممصع እንግዲህ ስሚተ ይሁን ሐሸዋ ይሁን ጸጸር ይሁን ሲ አዚ ነውጉዕ ነገራት ናይ ገዛ ናይ ሐሸዋ ናይ ቦታ አይነ ነውጉዕ ሁሉ ጊዜ ስደተኛ መቸም ሳር ሊሳ አይተሐድሪ
أفتح عدلو ولا دما لولو ورا دما خالي نجر سلولو خنا جدني حبريتنا أنا مسارح جزء الناس اللي ناس أبوتنا أو لولهم بوبوتا كم صارهم كخالية هنا أنت أيك بالدليل إذا بوتا قد أميت شو وتواهلنيا حمشت ميت كارب دعم يركش ريومو سكي لميت عسر حمشت سندي هون له دارجا ميت جري مالتو حد نتوي جري ميت جري حد نتوي جري هون له دعم يركش مخعسي نايمون وريا حرق حسي سرقات لحازن قديس كا عيدرس نشتن فنتتي القيمة دارجا أو عيدر يو بعلو ري وتمندر دعم يدسل أنا كانت أنا حالفته متشين يو هم ذا عينت مندر كتركب كله خاعد سرح بوتا متشول من وري خامتشو سلل هنا بتالي أبز أرجع زلوا دعم يدسل أبز أرجع خاخين خالو هنا نجر كتشكت ويلو مر هنا نجر سرح حالك تبلع صبغ يو سلزي تعيك بالدليل زبوتا زي حميدة خوينو دا جبريل انجدي حيدر حلف الخاص دا جبريل عامل اللي تفولت يوم بتخسياننا افتر دا جبريل بتخسيان يا زبوتا زي اتو هايلني اخو حواتي بالبلس وتصل كيك حد قولهم يا دويلهم كتداغو تقولهم لزي إلهم ليه ونسي خالي إلى طيقنا كارتا زلو 100 كارديو 195 كارديو 10 كارت تجز عند حواتي هاللي خلنا بقرب ما كنت طيقه مهناتو كنجز لين خلسي حبريتا بتشاست أي جبرنا إلخن أي تسكفا هنات حبريتا مسمع له صبوا يحواتي ونات حقيقية حبريتا ممسع صبوا يبتعم يدسل لك حبريتا كندي كم زلو كندي خيب بحلو أنت أي خ عز عدنا خزي عقرقر سلول اللي ينبي بوتاك خبر يبحليو ونات مالتيو بوتا بتعم يخزرخ يسكنيو مالت مستسأجم لسوي شوط له بتلي سي أفتو بفلاي أو زكاة تمام قلز بحرسي بتعمي بوتال شو وطلع مالتيو بتعمي أفتقتر ياو حدا قلي إغني كاولو أفتقتر لي ياو زرو نسمون عيشت اللو مهناتو لخلت ميتل سلسة ميتيسي بوتاسي هم جرنا أنا نشت إلو مشالل سللو الولو بفلاي أكتو ما مقالنا كبابيا بوتا بتا عمي حامد يلشوت لنا حواتي اتجزا ودمو زيخ أخلنا دو إلخن تمخرا مهناتو بوتا لحادثة أيق هايواني بتالي بفلاي أول الدنا زلو الرأية شو ما أنت ميتشح تشعنت ميتشح بانك حيث خقوا لزي أنت أخذ جبريل لمني أنين جزا أي جزا أخي همزي أي خنا أخي لجزا أي سرح أخي جنقعة كلها نقول خيو جزا لك تصرح تخلي خب خلت ميت بسلسة ميت مالتو كتسرح استخليقة جدين خلت نت سلسة نتبيك نحزنا يخن أي تجنا مالتو ريوة بوتها زيو بتعمي دسبل أحوات معري كي تملت لهم ريوة كل كلا مسألة إن أجزانا مالتو ريوة عمش تميت كاري نقلب بتاع عمي سفيح كامت أن حالفه مالتو 400 كاري لها 500 كاري نيوت قدم أي نجار بناء قدم وهوته بتلي عظمي قدام لبس حن تخوينه كابع يسرا ويدو مكا 10 شمونت عمت منجست إلي هو نير متكر مالتو السخاء 400 كاري إلي بهاو نيرو هذي 400 كاري درجة 10 جزء للسروحي مالتو حزقين ولا بمتكلا بتلي أكتما 104 كاري أجد أرتوين لخل 100 كاري يجزو بهاول لمبي همزي عينته تسيلي 400 كاري لس أقرب مويل ما دليل ما زي القارينا حواتي ياو زي مثلنا يلو ما أنتي أعمز لكم جزوا أعمز لكم لما بشرح جزء مالتو أبي أكفل لكم يا سسنا يدق عبيت وياه أولي أززهمني نجارات بوتاس لو بوتاديوس اللي نجزا أو حديو نجزا خلت كلاس سلست كلاس إلخن حواتي بتعمل تتأيي عن سليل لها عمناي كونترات بدن بجيرة القناتر لسرح لنا جزا سلولو أو بدن بجيرة سميتو كاب إجريس كم متشرشة لخلت جزا لحد جزا كنت سألهم خليا سلزي أبزك في الليل باي باي دك أحبي سوي